السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. البنات، هذا النهار جيتكم بسطيله ديال الحوت. 3 كيلو ديال الحوت خرجت ليا 43 حبه ديال بسطيله، ما صغيراش بزاف، يعني متوسطه. وبالنسبة للاحتفاظ غنحتفظ بها في المجمده. البنات، كما كتشوفوا ما صغيراش، يعني ديال الفطور ديال سيدنا رمضان اللي بغى ياكل حبه هكذا. بالنسبة لهادو البنات اللي غيرت لهم الطويه باش يجيوني حتى ما نجيش نهز نبقى نلقى ديال الدجاج بحالها بحال ديال الحوت، غيرت الطويه. هادو البنات درتهم كبارين، درتهم كبار، ماشي بقيس ديال هادوك. المهم البنات، اللي بغات الوصفة ديال بسطيله ديال الدجاج ولا ديال الحوت تدخل ليها القناة وتفرج في الفيديو، راها محطهم. شكرا لكم بزاف بزاف من قناة.